السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا في هذا الفيديو جيت نقلب هذا الصندوق هذا حاطو خاوي وانا نلقى خليه ديال النحل دخلت. ها انتم الاخوان على المباشر، يلاه دخلت دابا. ها انتم الاخوان، ها انتم الاخوان، خليه تبارك الله ممتازة. لقيتها الاخوان يلاه دخلت هذا حلقة جديدة من بنيات كاع، يلاه الاخوان دخلت الحمد لله. ها انتم الاخوان راه حاط فيها كادر واحد الوكالة حدا واحد الصندوق حطيتها الحمد لله وعمرات الصندوق. خليه جديدة الخوت الحمد لله. ها انتم الاخوان، ها هو الاخوت الصندوق حطوه.